الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. فتحل علينا نعمته وبركاته من الآن وفي الأوان وإلى الله الدائم. فصل الإنجيل الذي تلوناه الآن هو عادة الفصل الذي يقرأ في الأحد الرابع من الصوم الكريم، وهو المعروف بأحد السامرية. وهو مأخوذ من الأصحاح الرابع من إنجيل معلمنا يوحنا. ويعد الفصل الثاني من فصول التوبة. في الأحد الماضي قرأنا فصل الابن الضال، وهو الفصل الأول من فصول التوبة. فصل السامري وهو الفصل الثاني من فصول التوبة. ذلك أن فرصة الصوم الكبير بالفرد هي فرصة التوبة، لأنها فرصة تعبدية. الصوم الكبير يذهب ويجي، ونحن نصوم هذه الأصوام الطويلة يمارس المسيحي السائر في طريق السلام، يمارس التوبة. التوبة هنا بمعنى مراجعة النفس، وتصحيح الخطأ بعد أن يتحقق الإنسان منها لمراجعة نفسه، والتعرف على مدى تقصيره في طاعة الله وطاعة الشريعة. يحاول نفسه، يلوم ذاته، ويقول لماذا أخطأت وفيما أخطأت وما هو موقفي الآن. هل أسير في طريق الخطأ، أم أقف أحاكم نفسي وألومها ولا أتبلغها ولا أداهنها ولا ألتحم لها العذر؟ فإني إن تبلغت نفسي وداهنتها وامتحنت لها العذر فلن أتقدم إلى أمامها، بل أسقط في خطر تبرير نفسي. إن فرصة الصوم فرصة فيها يحاكم الإنسان نفسه، يلوم ذاته، يندم
طريق السائرين في سبيل الله. في الأحد الماضي تقدم لنا الكنيسة في قصة الابن الضال نموذجا للتوبة الشاملة الكلية. ذلك الشاب الذي صار في طريق الويوع والخلاع والتسيب مر بعيدا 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 عن بيت الله لكي يعطي لنفسه فرصة يخلع كل ارتباطاته وكل وصية، يخلع عنه كل هذا ويتسير في الوجوه والخلاع. أما اليوم فنأخذ صورة أخرى من صور التوبة ممثلة في المرأة. وبعيد أيها الأبناء أن يذهب المسيح خصيصا إلى الساحة وإلى الصفار ليلتقي بهذه المرأة. حتى تلاميذه عندما رجعوا من السوق وابتاعوا لهم طعام رجعوا فوجدوه يتكلم مع امرأة فتعجبوا. لماذا يتعجب؟ المرأة لها أهمية كبيرة، وفي المسيحية لا فرق بين رجل وامرأة لأن الجميع واحد في المسيح، والمسيح جاء لخلاص المرأة كما جاء لخلاص الرجل. والمرأة إذا تابت وصارت في طريق الفضيلة تصنع شيئا كثيرا كزوجة وكأم. والنساء نصف العالم وأمهات الجزء الباقي كما يقول بعض العلماء. ذهب المسيح خصيصا ليلتقي بهذه المرأة. لا يمكن أن يكون المسيح صار من اليهودية إلى الجليل مرة بالسابرة إلا قاصدا. ليست المرأة، ليست المسألة صدفة أو من قبيل الاتفاق، إنه ذهب قصدا ليلتقي بتلك المرأة التي عن طريقها تم الخلاص أو دخل أهل السابرة جميعا في دائرة الخلاص. المرأة كلها تركت جارتها وذهبت إلى أهل السابرة وقالت تعال تعال انظروا رجلا قال كل ما فعل. ألعل هذا هو المسيح. وخرج الرجال والنساء وكل أهل السابرة
مدخلا إلى قلوب أولئك الناس. وكما كانت حواء الجديدة مريم العذراء الباب الذي دخل المسيح ابن العبد، ومن هنا سمي بالباب العربي والباب السماوي. كانت هذه المرأة السامرية الخاطئة بعد أن تابت وبعد أن رجعت عن طريقها صارت مدخلا لخلاص أولئك الناس. ولاحظ عبارة قال المسيح للمرأة حينما قال له أعطيني لأشرب. قالت المرأة له كيف تطلب مني أن تشرب وأنت يهودي وأنا سامري؟ واليهود لا يخالطون السامريين. قالت المرأة له كيف تطلب مني لأشرب وأنت يهودي وأنا امرأة سامرية؟ واليهود لا يخالطون السامريين. مع أن السامريين أصلا من أهل فلسطين وجزء من اليهود أصلا، إنما حصل في التاريخ، ودي كلمة عبارة عن أنها إنه بسبب حماقة رعوعان ابن سليمان انفصل قسم كبير من اليهود وأسسوا مملكة اسمها مملكة إسرائيل. 10 أسباط ترك رعوعان ابن سليمان وأسسوا مملكة سموها مملكة إسرائيل. ولم يبقى مع رعوعان ابن سليمان الملك إلا صفت يهوذا وصفت كهنوت، صفت لاوي. فكان اتساع خطير. 10 أسباط أسسوا مملكة وجعلوا عاصمتها السامرة. أما اليهود الآخرون فكانت عاصمتهم طعام وشيء. فصار هناك مملكتان، وبعدين حصل انه نبوخذ ملك العراق او ما بين النهرين هجم على مملكه اسرائيل السامره وهزمهم واخذ منهم السماع. ولكي يذلهم جاء الآخرين من العراق ليسكنوا في وسط أهل السامرة. فاختلط اليهود الخلص من أهل السامرة بوثنيين جاءوا من العراق، وبالتالي اختلطت العبادات فصارت السامرة عبادة للأوثان. ومن هنا كره اليهود الخلص بن شريك أهل السامرة واعتبروهم وثنيين وضرارا، وصارت العداوة بينهم.
مثلا أهل السابقة اللي هي مملكة إسرائيل العاصمة السابقة اللي اختلطت فيها العبادة اليهودية بعبادة وثنية، ولما أطلبوا اليهود الخلص في أورشليم ولم يسمحوا لهم بالذهاب إلى الهيكل في أورشليم، بنوا هيكل الله على الجبل المجاور للسامرة وهو جبل جزيز. وده عشان نفهم بالظبط ايه معنى كلمة آبائنا سكنوا في هذا الجبل وأنتم تقولون إنكم في أورشليم لا بأس أن يكون مسجدا. وعشان كده المسيح له المجد قال لها تأتي ساعة لا في هذا الجبل ولا في أورشليم ينبغي أن يكون السجود، إنما الساجدون الحقيقيون يسجدون لله بالروح والحق. ومن هنا نقل المسيح العبادة من أن تكون عبادة مرتبطة بالمكان إلى أن تكون الكنيسة جامعة، لا تكون كنيسة عنصرية قائمة على جنس واحد من الأجناس. ولذلك أمكن بعد ذلك أن تقام الكنيسة في غير أورشليم. إحنا مثلا مصريين أو في بلاد أخرى زي اليونان زي إيطاليا زي كل بلاد العالم اللي فيها الكنائس الأساسية بتبنى، دليل سيدنا لا في أورشليم ولا في هذا الجبل، إنما الساجدون لله يسجدون لله بالروح والحق. يعني خلى المسألة مش مرتبطة بمكان معين، وده طبعا الأول المسيحي والذي به أصبحت الكنيسة الجامعة الرسولية، وأنه ممكن أن يقام الكنيسة في كل مكان. وده الآن أشار إليه إشعياء عندما تكلم عن مصر وقال يكون مسبح للرب في أرض مصر ويعلم المصريون الرب ويعرف الرب من المصريين. فتأسست الكنيسة في مصر وهي ليست تابعة لأورشليم، وهكذا في كل العالم. هنا نقطة السؤال: المرأة تقول كيف تطلب مني لتشرب وأنت يهودي وأنا سلمي؟ الله، لو علمت عطية الله وأنا الذي يقول لك اعطيني أشرب لطلبت أجلي فأعطاني ما يدعو إلى حياة أبدية. شوفوا يا أولاد، شوفوا الجملة: لو علمت عطية الله أنت تستحقي بأن أطلب منك البشرة. ده أنت لو عرفت فيه بكلام الله لكنت أنت اللي تطلبي منه. لو كنت تعلمين عطية الله من الذي يقول لك اعطيني أشرب لطلبت أنت منك فأعطاك ماء حي. وفي هذه الإجابة كشف المسيح عن هذه الكرامة التي أعطاها الله للناس، أن الله بذاته ينزل إلى عالم الإنسان. وهذا ما اشتهاه الأنبياء قديما. قال إشعياء النبي: يا رب طأطئ السماوات وانزل. طأطئ السماوات وانزل. ونزل الله، نزل الله من السماء إلى الأرض. يا امرأة لو علمت عطية الله من الذي يقول لك اعطيني أشرب لطلبت أن منه. طب ايه تقول الكلام ده؟ ايه تقول انك تقولها اعطيني يا أشرب؟ من لا يرضي مالك الحياة؟ أنت ملك الوجود، أنت مالك الماء
لأن خلاصنا بأيدينا، نحن الذين نطلب الخلاص. لا يقهر الله الإنسان على الخلاص، لابد أن الإنسان هو الذي يسعى للخلاص. فكلمة التوبة في عالم الإنسان كلمة مريحة ومفرحة لله. السماء تفرح بخاطر واحد يكون. تفرح يا رب؟ نعم أفرح، لأني أفرح وأفرح برجوع الخاطر. شوفوا الابن الضال ساب أبوه الحرية فذهب إلى مكان بعيد لغاية ما اقتنع ورجع إليه عقله ورجع إلى نفسه وقال لك من أمين يطلع عنه وأنا من أرجوع أقول وأقول لأولياء أخطأت إلى السماء وقدام ولست مستحقا أن أدعى ذلك. أقول ولكن يأتي بالوعد، إنما قال فعلا وذهب في طريق بيت الله. فأبوه من بعيد غار، لأنه يتطلع إلى عودته فخرج يتطلع إليه، فلما رآه من بعيد ركض. مين اللي ركض؟ مين اللي جري؟ الأرض. لما شاف العلامة على عودة ابنه هو
الذي يقول لك ربي لأشرى الله في قلبه ده فيه فرصة لتعمل حاجة مش لأنها محتاجة المال. والغريب كما قلنا إن المسيح الذي طلب الماء لم يشرب لأنه لا يأكل الماء من هذا الطريق ولأنه في غنى عنه وهو مالك المياه ورب المياه. إنما الذي يرويه ويروي ضرره رجوع الله إليه لأن الأرض هذا الذي يشبعه. لما سمعت المرأة هذا الكلام قالت له طيب اعطيني هذا حتى لا آكل ولا أستقي. قال لها اذهب واستدعي زوجك عشان ما تأكلش في الوقت. وهذا الكلام له معناه للمرأة. اذهب واستدعي زوجك. المرأة تستطيع أن تخلص الرجل. الآن في هذا المقدس هل تعلم أيها المرأة كيف تخلصين الرجل؟ لو فرضنا أن المرأة خدعت بهذا الزواج وتزوجت رجلا بعيدا عن الله، فلتعتبر أيها المرأة أن الزواج ليس مجرد خدعة إنما مسؤولية. والمرأة أهم عضو فيه 9 أعصار فيه 9 أعصار فيه للمرأة أهم من الرجل. حقيقة المرأة أهم من الرجل تستطيع بهدوءها وحكمتها وضمانها وقرباتها ومرونتها أن تشد الرجل إذا كان بعيدا، وأيضا أن تصنع شيئا كبيرا بالنسبة لأولادها وبناتها. المرأة تستطيع أمورا كثيرة لا تستهين المرأة. سيدنا راح جاء مخصوص من اليهودية ليلتقي بهذه المرأة لأنه يعلم أنه إن كسب هذه المرأة ففيها له كسب كبير، لأنها تستطيع وقد استطاعت فعلا أن تعمل عملا كبيرا. فإنها استطاعت أن تبشر مدينة بأكملها وآتت به أو عن طريقها جاء هذه الأمور إلى سيدنا وطلبوا إليه أن يدخل إليهم وقالوا للمرأة إننا لست بعد بسبب كلامك المؤمنين، إنما نحن قد رأينا وتحققنا أنه المسيح ابن الله خلص العالم. فليس مخلص سبب فقط، مخلص العالم. أعرف أيها المرأة دورك في الكنيسة وكيف يمكنك أن تصنع شيئا كبيرا. خدمة المرأة لن تكون الكنيسة في غنى عن خدمة المرأة. المرأة في البيت أهم عضو فيه، وكما قال المرأة أيضا النسل لأولادها وبناتها. فإذا كسبها المسيح وإذا كسبت المسيح يمكنها أن تكسب لكنيسة المسيح وللمسيح صيدا كبيرا بفضائله بتقواه بوقاره بمرونته بطول باله بهدوءها لا بقوتها ولا بعصبيتها، إنما بالهدوء وبطول البال وبالطرائق الهادئة يمكنها أن تكسب لكنيسة المسيح الكريم. نكتفي بهذا القدر ونرجو نعمة الله علينا جميعا
أننا في الصوم كبير مدعوون كبيرا مدعوون موضوعا لمراجعة النفس لمحاكمة النفس أثناء القداس لنقف جميعا في وقار في خضوع في تقوى في خشوع نجدد العهود مع الله نبكي لنا وبانسحاب قلب ثم نتقدم إلى مسرار المقدسة لنغتسل في دم المسيح من خطايانا لأن سر التناول هو المظهر اليومي الذي نتطهر به من خطايانا اليومية بالمعمودية نتطهر من الخطايا الماضية. أما بسر التناول نتطهر بخطايانا اليومية ولذلك فإن الكاهن حينما يسجد عند حضور الروح القدس يقول ربنا يسوع المسيح يعطي خلاص وغفران للخطايا وحياة أبدية لمن يتناول منه. غفران للخطايا خطايا يومية. فيا أولاد قفوا أثناء القداس في وضع الجمال بإخلاص نية بطهارة قلب اسكبوا قلوبكم أمامه وجددوا عهودكم معه حتى تكون فرصة الصوم كبيرة فرصة انتعاش مفيد. قرأنا اليوم ظلم العذراء المسيح قل وأقول إن ظلم العذراء المسيح وتتبع